السلام عليكم متتبعي قناة إلكترو عرعار. معكم مريم من شركة إلكترو عرعار، وكيف ما وعدتكم جيت لكم اليوم بالتتمة ديال الفيديو أو الدرس الماضي اللي هو الجرافسيت. وفي الفيديو الماضي تعرفنا على الهيستوريك ديال الجرافسيت مناش كيتكون، وبالمناسبة اللي مازال ما شافش الفيديو اللي فاتت يمشي يشوفها عاد باش يرجع يكمل معنا هاد لا فيديو، وانا بدوري غادي نخليها لكم في صندوق الوصف. اما اليوم ان شاء الله غنشوفوا القواعد الاساسيه للجرافسيت، وغنشوفوا لا ستركتور دو باز دو جرافسيت، يعني المنهجيه الاساسيه ديال الجرافسيت، وغنشوفوا ايضا لا ديفيرجونس اي لا كونفيرجونس اون اي اون او. وعلى بركه الله نكملوا الدرس ديالنا. قوينا دابا القواعد الاساسيه للجرافسيت. كاين 5 ديال لي ريغل، يعني 5 ديال القواعد الاساسيه للجرافسيت. اول قاعده هي لا سيتوياسيون انيسيال دو جرافسيت، يعني ضروري من تواجد اون ايتاب انيسيال، اي مرحله اوليه في اي جرافسيت. يمكننا نبداوها برقم 0 أو 10 أو 70 أو 100، يعني رقم أولي باش نبداو لا فونكسيونمون ديالنا. أما القاعدة الثانية اللي هي لا ترانزيسيون فرانشيسابل، ما يمكن لأي ترانزيسيون تكون فاليدي أو تكون مفعلة حتى يكونوا كاع لي زيتاب اللي كانوا قبل منها يعني سابقينها اكتيف، باش عاد ديك الساعات يكون العبور ديالها محقق، يعني فري. يعني الا كانت لا ريسيبتيفيتي ايغال 1 اي ليتاب x1 égale à 1, إذن la transition est franchissable, يعني دازت. La règle numéro 3, le franchissement d'une transition. Le franchissement d'une transition entraîne simultanément la désactivation de toutes les étapes immédiatement précédentes et l'activation de toutes les étapes immédiatement suivantes. بالنسبة le franchissement d'une transition, يعني عبور une transition، أي ملي كتفعل une transition في نفس الوقت كيتعطلوا كاع لي زيتاب اللي كانوا قبل منها وكيبداو يتشغلوا لي زيتاب اللي وراها. بالنسبه للرابع قاعده هي الفرانشيسمون سيمولتاني. plusieurs transitions simultanément franchissables sont simultanément franchies، يعني راه كيتم عبور جميع التحولات والانتقالات اللي كيمكن لها تمرر في وقت واحد. نعطيكم مثال، بحال مثلا ملي كتاكتيفا اون ترانزيسيون او كتفعل واحد لا ترانزيسيون، مباشره ليطاب اللي كتجي موراها كتفعل، والليطاب اللي كانت قبل منها كتعطل. وندوزو الخامس قاعده او لا 5e règle هي l'activation et la désactivation simultanée. Si au cours du fonctionnement une même étape doit être désactivée et activée simultanément, il reste activé. يعني إلا كانت étape وحدة active و désactive في نفس الوقت خاصها تبقى active. وهادو هما 5 قواعد الأساسية للجرافسيت. وندوزو دابا la structure de base du graph-set، يعني المنهجية الأساسية للجرافسيت. Une séquence dans un graph-set est une suite d'étapes à exécuter l'une après l'autre. Autrement, chaque étape ne possède qu'une seule transition aval et une seule transition amont. وكيف ما كتشوفوا الجرافسيت يمكن له يتكون من سلسلة وحدة، يعني une séquence أو مجموعة من السلسلات. Dans un graph-set, on peut sauter une étape, permet de sauter une ou plusieurs étapes, et aussi reprise de séquence, permet de recommencer plusieurs fois la même séquence. يعني في الجرافسيت عندنا القابلية باش نقزو على واحد ليطاب أو أكثر من إيطاب، أو نرجعو لواحد ليطاب أكثر من مرة. كيف ما سبق لي وذكرت قلت باللي في الجرافسيت ممكن يكونوا عندنا سلسلة أو مجموعة من السلسلات، وهنا كيف ما كتلاحظوا معايا عندنا هذيك الحالة. وفي هذه الحالة عندنا جوج ديال الأشياء، يا إما ديفيرجونس أو كونفيرجونس أون إي، أو كونفيرجونس أو ديفيرجونس أون أو. كلنا واقيلا كنعرفوا المعنى ديال إي و أو. إي هي الواو يعني وا، و أو هي أو. يعني دائما مع الواو كنقولوا هذا وهذا، يعني هاد الطريق وهاد الطريق، يعني بزوج. اما مع او كنقولوا هذا او هذا، يعني هاد الطريق او هاد الطريق،
يعني غير وحده. وباش نعرفوا شكون A وشكون O، اللي فيها جوج خطوط هي A واللي فيها خط واحد هي O، يعني سهله. وبالنسبه للديفيرجونس اون A يمكننا نقولوا بحال واحد تعارض او افتراق، يعني كيفترقوا في واحد النقطه. وملي كتكون عندنا لا ديفيرجونس اون A كتكون عندنا ترانزيسيون وحده، يعني شرط واحد بيناتهم بزوج، يعني كنسلكوا جوج ديال الطرق في نفس الوقت، يعني كيكونوا لي زيتاب بجوج اكتيفيين في نفس الوقت وكيديزاكتيفاو بزوج في نفس الوقت، هكاك حتى على لي ترانزيسيون حتى كنوصلوا لا كونفرجونس. بالنسبه لا كونفرجونس اون اي يعني هي واحد النقطه التجمع او الالتقاء، وهي عكس كلمه لا ديفيرجونس. ودائما في لا كونفرجونس اون اي لا ترانزيسيون كتجي موراها، كتجي مورا لا كونفرجونس، يعني كتجي مورا، يعني كتجي مورا هذيك النقطه اللي كتعاود تجمعهم. اما بالنسبه لا ديفيرجونس اون او يعني كيكونوا عندنا جوج الاختيارات، اما هاد الطريق او هاد الطريق. وباش نعرفوا الطريق اللي خاصنا ناخذوها كنشوفوا لا ترانزيسيون اللي عندنا هي اللي غادي ناخذوا على هاد الطريق اللي بغينا حنا. وبالنسبه لا ديفيرجونس اون او يعني عندنا اون ايتاب كتاكتيفا و اون ايتاب كديزاكتيفا، ماشي بحال لا ديفيرجونس اون اي، يعني مختلفين. وبالنسبه لا كونفرجونس اون او لي ترانزيسيون اللي كيكونوا عندنا كيكونوا قبل من لا كونفرجونس، يعني كيكونوا قبل من ديك النقطه ديال الالتقاء. وهكذا كنكون ساليت الدرس ديالنا. نتمنى هذا الفيديو نال اعجابكم وتستافدوا منها، وبحال ديما ما تبخلوش علينا بلي جيم وديروا ابوني وتفعلوا الجرس باش هكا دائما يوصلكم الجديد ديالنا. وبسلام عليكم، نتلاقاكم في فيديو جديده ان شاء الله.